بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وبكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم والوالدين مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. اللهم علمنا ما ينفعنا، انفعنا بما علمتنا، زدنا علما نافعا. نسأل الله أن يهب لنا ولكم من فضله ومن رحمته فإنه لا يملكها إلا هو. حديثي معكم في هذه الليلة عن سورة الفجر. سورة الفجر سورة عظيمة مباركة فيها فوائد كبيرة وافتتحت بالقسم. يقول العلماء: والمقسم به مقسم عليه. طبعا فيها عدة أقسام، ملخصها المقسم به مقسم عليه. كيف؟ طبعا هذا جائز في اللغة، إذا كان الأمر ظاهر ومهم يكون المقسم به مقسم عليه. هنا قال والفجر، الواو واو القسم فيه حذف الكلام، والفجر اللي هو آخر الليل وأول النهار، لأن في إقبال النهار وإدبار الليل آية عظيمة من آيات الله التي تدل على عظمته وقدرته، وأنه هو الذي يصرف الأحوال ويصرف الأمور. وجعل في هذا الوقت الصلاة العظيمة صلاة الفجر، وفيها تجتمع ملائكة الليل والنهار ويكتبون الإنسان أول ما يفتتحون النهار صلى الفجر، ضيع صلاة الفجر. يعني تخيل الإنسان يفتتح اليوم بهذا، والمراد بالفجر هو ليس فجر معين، لأن بعضهم قال إنه فجر يوم النحر، والصحيح إنه يشمل أي فجر. القسم الثاني وليال عشر. الليالي العشر للعلماء فيها أقوال، إنها 10 محرم، 10 ذي الحجة، 10 الأواخر من رمضان. والصحيح يعني العلماء طبعا بالنسبة 10 محرم بعيدة، الصحيح اللي يختلف الخلاف فيها قوي 10 رمضان و10 ذي الحجة. والعلماء يقولون إذا أمكن الجمع في القول يجمع، فهي تشمل 10 رمضان و10 ذي الحجة، وتستحق إن الله يقسم بها لفضيلة الزمن وفضيلة العمل، الأعمال اللي تقع فيها. فبالنسبة لرمضان 10 الأواخر فيها ليلة القدر، وفي النهار ركن من أركان الإسلام تصومه. وبالنسبة ل10 ذي الحجة فيها يوم عرفة، وفيها الحج، وفيها فضيلة الزمن أفضل أيام الدنيا، وفيها يوم النحر. فأقسم الله بها لينبه العباد إلى أهمية الوقت هذا والعمل فيه، وفعلا تقع فيها قربات ما لا تقع في غيرها. في 20 اليوم هذا 10. المهم منه يقول لا تحركه وهو تراها أقدو، إذا حركنا طفي. على كل حال 10 رمضان و10 ذي الحجة والفجر وليال عشر تشمل العشرين. بعدها قال والشفع والوتر. والشفع والوتر، هل طبعا الوتر والشفع هنا قيل إنه يوم عرفة، طبعا هو وتر لأنه يوم 9، ويوم 10 شفع. وقيل إنها الشفع والوتر من المخلوقات كلها. في مخلوقات مثلا الشمس فرد، وبالنسبة بقية في مخلوقات كثيرة زوجية، فالله أقسم بها لينبه عليها. فإذا كانت مثلا إنها المراد بها في 10 رمضان
وفي 10 ذي الحجة الوتر فيها والشفع فيها مهم جدا، اللي يصلي فيها يوم العيد يوم عظيم اللي هي ليلة القدر. كذلك والليل إذا يسري. طبعا بالنسبة لليل هنا أقسم بالليل كله، أوله ووسطه وآخره، لأن هذا الليل هو فيه رحمة وحكمة للعباد. الليل هذا وتقع فيه عبادات قيام الليل، ويقع فيه أفضل أوقات صلاة العشاء، صلاة اللي هي نصف الليل، وما يحصل في هذه الليالي المباركة الليل نفسه من العبادات الكثيرة، وهي أفضل أنواع قيام الليل اللي يصلي بعد النوم يقوم من الليل، قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. وطبعا إذا كانت في 10 الأواخر فلا شك أن لياليها سواء كان في رمضان سواء كان في 10 الزمن فاضل، إن كنت في الليل إن كنت في النهار. يعني عندكم يوم عرفة يمتد اسمه الوقوف إلى الفجر، من فجر يوم 9 يمتد إلى فجر يوم 10 كامل الوقوف فيه. وها ليالي عظيمة وفيها قربات وفيها أركان إسلام وفيها. إذن الآن تصورنا، إذن طيب فين جواب القسم؟ كما سمعتم المقسم به مقسم عليه. طيب في ختمها هل في ذلك قسم لذي حجر؟ هل في هذا القسم مقنع لمن كان له عقل وقلب؟ طبعا احنا الآن شوفوا الآن لما نسمع الكلام هذا في الفجر وفي 10 الليالي وفي هذه الأوتار والشفع منها وكذلك الليل، هذه تدل على عظمة الله وتدل على قدرته. إيش يحصل للإنسان؟ تعظيم تواضع وخضوع، ما يتكبر ولا يتجبر ولا يعاند. فسيذكر الله سبحانه وتعالى شواهد من الذين تكبروا وتجبروا وما عبدوا الله وما صلوا وما ذكروا الله وضيعوا أنفسهم. ذكر 3 شواهد اللي هي قبيلة عاد وقبيلة ثمود وقبيلة إيش؟ وقوم فرعون. هؤلاء كل أمة من هذه الأمم الثلاث فيهم تكبر وتجبر. فأما عاد افتخروا بقوتهم، قالوا من أشد منا قوة. وفعلا الله سبحانه وتعالى قال إرم ألم تر كيف فعل ربك بعاد. إرم طبعا إرم جدهم، هو جد عاد وجد ثمود. إرم هذا قيل إنها بلدة وقيل إنه الجد، إنها الأب، أبيهم. على كل حال بالنسبة لإرم ذات العماد الله سبحانه وتعالى وصفهم بأنهم أجسام طويلة وأبدان قوية. يعني تواجه ما معك خرج، تقاتل ما معك فيه طول وقوة. ولم يخلق الله مثلهم لا في طول الأبدان ولا في قوة الأجسام، لم يخلق مثلها في البلاد، لم يخلق مثلهم من البشر. وكانوا أصحاب قوة. وشوفوا أحفادهم اللي نحتوا ديار ثمود، اللي قد راح ثمود والله لا فيه حفارات ولا فيه من الأجهزة الكهربائية هذه ولكم كيف حفروا الجبال هذه وسكنوا فيها ما تدري. يدل على أن الله أعطاهم قوة فعلا. لأن هود عليه السلام لما أهلك الله عاد رحل إلى الحرم وتوجهوا إلى ديار ثمود. وعلى كل حال عاد أصحاب قوة، وهذه القوة اللي منحهم الله كانت سببا في هلاكهم. تجبروا تكبروا، كانوا يبنون بكل ريع آية يعبثون، وكانوا إذا بطشوا جبارين، يعني لا يخافون الله ويتسلطون على البشر. وفوق هذا كله يتخذون مصانع يعني قصور، لأنهم يحسبونهم يخلدون في هذا الأرض، ومصانع لعلهم يخلدون. ما في خلود. الله سبحانه وتعالى يقول يحسب أن مالها أخلده.
طبعا الله أهلكهم بعد ما أعطاهم. قال وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد، فأهلكهم الله سبحانه وتعالى. بالنسبة لثمود، ثمود هم أيضا من أحفاد عاد، وهي عاد الثانية. عادا الأولى هم في الربع الخالي في جنوب شرق الجزيرة، وعلى الوصف أنهم في الربع الخالي. هؤلاء عاد الأولى. عاد الثانية ثمود، وهم في ديار الآن في العلا، في منطقة العلا. وهذا لا كان يعني مصدر طغيانهم الغنى، كانوا أصحاب زراعة وأصحاب قوة، ثروة حيوانية وزراعية، ومنحهم الله هذه الأشياء كلها. إيش حصل عندهم؟ كانت سببا في هلاكهم، تجبروا. ويقول الله وقال الذين استكبروا للذين استضعفوا، هذا في قصة ثمود، للذين استضعفوا أتعلمون أن صالحا مرسل من ربي قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إن بالذي آمنتم به كافرون. واستكبروا، شوف كيف الله يقول قال الذين استكبروا، فاستكبروا هم، واستكبروا بسبب الغنى. ولهذا قال لهم صالح أتتركون في سورة الشعراء أتتركون فيما ها هنا آمنين، تأكلون وتشربون وتلعبون ولا تصلون وتعبدون. سبحان الله. اليوم أنا ذكرت في مجلس قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا، في آخر سورة الملك الله يخاطب كفار قريش يقول لهم إيش؟ يقول الماء هذا اللي تشربونه، ويعدد عليهم النعم. الماء هذا اللي تشربونه اللي هو أعظم النعم، وإذا فقد الماء مات الإنسان والحيوان والنبات. إذا غار الماء وانقطع، سواء انقطع من السماء أو غار في الأرض، من الذي تطلبونه؟ من الذي تدعون؟ إن يجيب لكم الماء سواء غار في الأرض. من الذي تطلبونه؟ من الذي؟ فسيقولون الله. هم يقول من الذي ينزل عليكم المطر من السماء؟ من الذي يأتي إذا غار الماء في الأرض؟ من الذي يأتيكم بماء معين؟ فسيقولون الله. يقول الله إذا كنتم تعترفون أن الله اللي ينزل عليكم الماء، فليش ما تتركون عبادة الأصنام؟ هذا معناها. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا، أغلى مفقود وأرخص موجود. إذا كان الماء موجود رخيص، وإذا هو مفقود ترى تدفع كل مالك في سبيل شربة الماء هذا إذا عطشت. وبسبحان الله أيها الكرام، فالله يعدد عليهم النعم. الشاهد أن أبي جريل الجهيمي اسمه جابر بن سليم التميمي الجهيمي، هذا رجل كان صاحب بادية من البدو. ويقول اللي لاحظت أن الناس يجتمعون على رجل ويصدرون عن راية، فقلت من هذا؟ قالوا هذا رسول الله. قال فأتيت عنده وقلت أنت رسول الله؟ قال نعم أنا رسول الله. قال طيب إلى ما تدعو؟ أنت إيش تدعو له؟ قال أدعو إلى الله الذي إذا مسك الضر دعوت كشف الضر عنك، وأدعو إلى الله الذي إذا أجدبت فسألت أنبت لك الأرض، وإذا ظلت لك راحلتك أو بعيرك، إذا قال بعيرك فدعوته رد عليك الضالة، رد عليك. يعني شوف الآن يقول لك إنك إذا تورطت في أي مشكلة، سواء إنك مريض، سواء إنه ضاع لك بعيرك أو فقدت الماء وما في شيء، قلت يا رب هو اللي ينزل عليك ويحل لك المشاكل هذه. شوف خاطره بمستوى عقله. فقال يا رسول الله احنا أصحاب بادية وفينا جفاء، ايش توصيني به؟ قال لا تسبن أحد. شفت ايش قال له وصية؟ قال لا تسب حد. قال والله ما سببت بعدها لا بعير ولا شاه ولا سببت إنسان. ثم قال لا تزهد في المعروف، أي خير يتيسر لك لا تزهد فيه، ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق أو تفرغ في إناء أخيك، واجعل إزارك إلى نصف ساقك، فإن أبيت
فإلى الكعبين. شوف هذه الوصايا وصاها الرسول لهذا الرجل. طبعا نعود لما قلنا هم في قصة ثمود، قال لهم صالح أتتركون فيما النعم هذه اللي تتقلبون فيها ليل نهار، يعني الآن توقعون الله بيترككم؟ والموضوع الثالث اللي هم قبيلة اللي هم قوم فرعون، قالوا وفرعون ذي الأوتاد، الجيوش أصحاب مال ورئاسة وجيوش جرارة. يعني شوف لما فرعون تبع موسى تبعه في 1,600,000 جيش جرار هائل، لأن عدد بني إسرائيل اللي هم رحلوا من مصر إلى فلسطين بنوا عبروا البحر عددهم 600,000، ما يصلح تجيب لهم عدد كذا وتلحقهم، فتبعهم ب1,600,000 جيوش جرارة وهائلة. وسبحان الله والكرام، يقول الله عن الأمم الثلاث اللي تجبروا وتكبروا، شوف كيف الله يقول له إن اللي يصرف الفجر ويطلع لنا الفجر وهو ذكر لنا العشر والليالي، وهل في ذلك قسم؟ مفترض الإنسان يتواضع إنه ما يتكبر. ذكر من تكبر وتجبر، قال الذين اللي هم عاد وثمود وقوم فرعون، الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد لكل من عصاه هيا له عقوبة. كل من إن ربك لبالمرصاد، كل من يعصى الله جهز له عقوبة وهيا له عقوبة. يعطيك فرصة كذا طلع الأول والتالي، وأسأل الله يرحمنا. ننتقل الموضوع الثاني في السورة هذه، إن الإنسان يقول فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه، إذا أعطاه المال قال الله أكرمني، وإذا ما أعطاه المال وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. قال بعدها كلا، ترى لها كلا هذه للي قبلها واللي بعدها. قال ليس إعطاء المال أو منع المال لا فيه إهانة ولا فيه إكرام، هذا اختبار. الإكرام والإهانة إذا أعطاك الدين أكرمك، إذا ما أعطاك الدين أهانك. شوف لما قال إنه يسجد لمن في السماوات، لأن قسم ومن يهن الله فما له من مكرم، اللي ما يسجد اللي ما يصلي أهانها الله. في الإكرام ترى في الدين، وسلب الدين إهانة. طيب المال هذا الفقير والغني هذا اختبار. فأما الغني إذا أخذ المال من الحلال واستعان به في طاعة الله وتمتع بما أباح الله له واستعان به، فيكون زاده إلى الجنة. لكن المشكلة إذا جمع المال من الحلال ومن الحرام، وعاد إذا أخذ من الحرام وأنفقه في الحرام، هذا واحد، وشغل عن طاعة الله، هذا اثنين. منع حقوق الواجبة والمستحبة، أعطاه الله مال يقول أكرمن، أعطاه الله المال أعطاه الكذا، منع حقوق الواجب، حمل على الأشر والبطر، نجح ولا ما نجح؟ لا شك انه هلك. شوف كيف الرسول يقول ينظر الى جبل احد، الشمس غاربه غاربه غاربه، يقول ابو ذر قال انظر، يقول الرسول الى شمس، قال والله اني توقعت انه بيرسلني في غرغله، لانه يقول طالع للشمس، يقول طالعت للشمس واذا هي على رؤوس الجبال بتغرب. قال هم الاكثرون الاقلون الاخسرون يوم القيامه. قال قلت خاب وخسروا، منهم يا رسول الله؟ قال الأكثرون أموالا، اللي معه مال كثير الأكثرون أموالا، الأكثرون الأقلون الأخسرون. خابوا خسروا من؟ قال الأكثرون أموالا إلا من قال هكذا وهكذا وهكذا، يعني أنفق اتصدق. وترى المال هذا مشكلة إذا منعت حقوق الواجبة كارثة،
وإذا منعت حقوق المستحبة ما شكرت الله. يعني أنت ولهذا شوفوا بعدها أيها الكرام، يعني سبحان الله، يعني الإنسان المؤمن إذا قوي إيمانه هان عنده المال، يصبح المال لا قيمة له ويستغل في طاعة الله. الصحابة ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام لما تقرأ ترجمتهم، النبي عليه الصلاة والسلام وأصحابه أصبح المال عندهم هان عليهم المال وأنفقوا في سبيل الله. حتى إن في سورة التوبة يقول لك إن المنافقين إذا شافوا واحد جاب مال كثير قالوا هذا مرائي، وإذا جاب مال قليل قالوا والله غنينا عن صدقة هذا. المهم هم ذمينك، إن جيت بكثير مرائي وإن جيت كثير الله غني عنك. على هذا يقول الذين يلمزون المتطوعين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم. يعني الواحد يعطي لقدرته. الشاهد من هذا أيها الكرام حتى تشكر الله، قال طيب أنت تقول إن الله أكرمك، هل عطفت على اليتيم؟ كلا بل لا تكرمون اليتيم. هل عطفت على المحتاج؟ وتأكلون التراث أكلا لما. أموال الأيتام إذا مات الميت وأخذ الميراث أكلا لما معناها إن يأكل الميراث صغيرة وكبيرة، يعني يأخذ كل شيء ولا يترك لليتيم شيء. طيب ليش؟ بسبب ضعف الإيمان أو فقدان الإيمان يقع الإنسان في هذا. وتحبون المال حبا جما. شوف الإنسان إذا فعلا إذا حب المال وضعف إيمانه ترى ما بينفقه في طاعة الله ولا بيعطي حد. إذا ضعف إيمانه وفقده ترى ما يعطي. وإذا إذا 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 ضعف إيمانه يحب المال حبا جما ويظلم الأيتام ويأخذ الميراث وما يعطي محتاج. كلها الثلاث. ويحب المال حبا جما. الآن أنا أحب المال حبا جما، لكن إذا قوي إيماني يهون علي المال، يصبح هين وأنفقه. يعني الآن لما يبني واحد مسجد كهذا ب2 مليون، هذا يعطي من ينفق في سبيل الله. الصدقة برهان على صدق إيمانه. ختاما طبعا الآن سنختم الصورة المباركة هذه في نهاية الدنيا. سننتقل الآن ينقلنا إلى أرض المحشر. ومع نهاية الدنيا كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. طبعا اللحظة هذه لحظة رهيبة، لأنها لحظة يندم الإنسان على التفريط في الطاعات، ويندم الإنسان إنما ساعد المحتاج، ويندم الإنسان إنما فعل الخير. شوف الله يقول لك إذا دكت الأرض دكا دكا، الأرض كلها هذه تسوى، ويأتي الله سبحانه وتعالى في ظلل من الغمام والملائكة. ولهذا سبحان الله والكرام يقول النبي صلى الله عليه وسلم بالنسبة للي يمنعون أو يظلمون الأيتام أو يظلمون الضعفاء أو كذا، يقول إن الرسول صلى الله عليه وسلم قال للصحابة حدثوني بأعجب ما رأيتم في الحبشة. قالوا يا رسول الله رأينا عجوزا تحمل قلة على رأسها. تعرفون اللي يستقون الماء يحطونه فوق الرأس، وتحمل قلة عليها ماء فيها ماء وعلى رأسها، وهي ماشية في طريقها جاء شاب متعافي وجمع يديه ضربها بين كتفيها فسقطت المرأة وسقطت القلة. يقول حتى إذا جلست المرأة قالت يا غدر ستعلم غدا إذا جاء الله على الكرسي وجمع الأولين والآخرين وتشهد الأيدي والأرجل على الناس بما كانوا يكسبون، ستعلم أمري وأمرك. تدرون ماذا قال الرسول؟ قال صدقت ويل لأمة لا يؤخذ لضعيفهم من قويهم أو من شديدهم. جت الروايتين، ويل لأمة لا يؤخذ للضعيف من القوي. يجيك هذا كيف يعني سبحان الله والكرام.
وبالتالي يقول الإنسان إذا جيء الله سبحانه إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي. وبعدين طبعا يا ليتني قدمت لحياتي مهمة يا جماعة، مهم جدا للإنسان يقدم لنفسه من الطاعات من الخير. أنا ذكرت في مجلس إن في واحد تقاعد، قال المشكلة إن العسكري هذا اللي تقاعد جلس 6 شهور يسرح مع زملائه. قال دخلت العمل والعسكري هذا وكيل رقيب سارح مع زملائه، وقالوا نبغاك تقنع الرجال هذا. قال له 6 شهور يسرح ويروح. قلت تقاعد وتخذوا وخلاص. قال يا ابو الشباب حياك الله ايش عندك ايش ما ليش؟ قال اروح فين؟ ما ادري وين يروح. قال يا ابن الحلال ترى الان الله اعطاك فرصه الان وفرغك واصبح عندك فراغ، ليش ما تقضي في طاعه الله؟ تقوم في الليل من الليل وتجلس بعد صلاه الفجر تروح قبل الظهر، يعني تنظم وقتك كذا. اما خلاص تبرمج انت على السرحه والروحه ترقد طول الليل وبعد الفجر تاخذ تلبس البدله وتسرح على العمل، ويقول على هذا 6 شهور سارح رايح ما له ولا هو داري كيف ينظم وقته. عاش على النظام هذا، ويقول جيت تكلمه يقول كيف فين اروح؟ كيف تقنع الرجل هذا؟ شفتوا كيف يا جماعه؟ يا ليتني قدمت لحياتي. والله قراءة آية، والله التسبيح، يعني ترى عندك أذكار صباح أذكار مساء كانت تعرفهم في السابق. الواحد يلا يصلي العسكر خصوصا العسكر يصلي الفجر قد هو لابس ويتغانم عشان يلحق الطابور ولا لا يلحق طابور الصباح، لكن لا ما عاد وراك شيء تقعد في المسجد وتسبح وتقرأ القرآن لين تطلع الشمس، شوية رياضة في الصباح، بعدين تفطر، بعدين تنام لك إلى 10 كذا، تصحى تنظم وقتك وروح اقرأ لك. والله إن في واحد يا جماعة إنه كل يوم يروح قبل الظهر بساعتين يفتح لك المصحف كذا ويقرأ لين يأذن الظهر. وش أحلى منها؟ يا ليتني قدمت حياتي. ختمت السورة بحال المؤمن حال الكافر. الآن قامت القيامة. كيف يكون المؤمن كيف يكون الكافر؟ قال أما الكافر فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. يأتي مغلول اليد إلى العنق، مغلولة يده إلى عنقه ومكبل، وبعدين ما أنت والله رايح سجن فيه فراش وفيه كذا تأخذك زبانية والله لا غلاظ شداد بيودونك على جهنم والعياذ بالله. أسأل الله أن يجيرنا يا أخوان. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. هذا الكافر المتمرد المتجبر اللي يقول والله ما صلي والله ما صوم، خالف أوامر الله وخالف شرع الله، يستعد لنار جهنم. والمؤمن يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية بماذا؟ بثواب الله، ومرضية الله راض عن عملها، رضي الله عنها وهي رضيت بجزاء الله وفضل الله عليها. فادخلي في عبادي 3. طبعا هذا المؤمن يدخل في زمرة الأنبياء والصالحين والصديقين أهل الخير سواء في البرزخ، ويقول وأدخلني برحمتك عبادك الصالحين، يدخل مع جملة عباد الله الصالحين في البرزخ وفي يوم القيامة مع زمرة الصالحين وفي الجنة. وادخلي جنتي. نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من أهل الجنة. ختاما نسأل الله الذي يرى مكاننا ويسمع كلامنا، اللهم يا عظيم المن يا كريم الصفح يا واسع المغفرة يا حسن التجاوز يا حي يا قيوم، نسألك في هذه الساعة المباركة وأنت الكريم الذي لا أكرم منه لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا ولأزواج ذرياتنا وذرياتهم وجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. اللهم اغفر لنا جميعا كل ذنب، اللهم فرج عنا كل كرب، اللهم لا تدع لنا ولهم وللمسلمين ذنب إلا غفرته
ولا هم إلا فرجته، ولا بلاء إلا رفعته، ولا ضر إلا كشفته، ولا عيب إلا سترته، ولا دين إلا قضيته، ولا مريض إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا عنتنا على قضاءها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في بقية هذا الشهر والأشهر القادمة. اللهم بلغنا رمضان وبارك لنا فيه، واكتب لنا فيه أوفر الحظ والنصيب من كل بر ورحمة وخير وعافية. أعنا فيه على الصيام وعلى القيام وعلى سائر أعمال البر يا رب العالمين. اللهم جنبنا فيه الفواحش والآثام. اللهم يسر لنا الخير أينما اتجهنا، وزودنا التقوى، واغفر ذنبنا في الآخرة والأولى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. يا الله. السلام عليكم.